شكرا جزيلا على حسن المتابعة. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة، ديروا لنا جيم، ولا عندكم أي تساؤل أو ملاحظة خليوها في التعليقات ديالكم. بالنسبة للصور ديال لي باترون اللي كنرسم منهم غادي نخليهم لكم في الصفحة الرسمية ديال القناة على الفيسبوك، الرابط ديالها متوفر في خانة الوصف. شكرا وإلى حلقة مقبلة إن شاء الله.